وسهلا. فيديو جديد او reel جديد، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. بغيت نرد على بعض التعاليق اللي جاوني في القناة انني خصني نهضر على نظام الطيبات والتجربة ديالي، رغم انني بارطاجيتها معكم، ولكن ماشي مشكل لان بزاف الناس اللي دخلوا للنظام وبغاو يخرجوا ولقاو مشاكل باش يخرجوا والطريقة باش يخرجوا. انا كنلخصها في واحد بعض النقاط. ملي تبغي تخرج من النظام ما غاديش ترجع للماكله دغيا دغيا. الماكلة خصها تكون مثلا دخلتي الخضرة نوع بنوع، بحال داك الشكل تاع الدراري فاش يكونوا صغار وتولفيهم الخضر. يعني من الاحسن تاكلي حاجة بحاجة وتشربي الماء مزيان.